فيديليتي مع تونيزياتيك، انكور على خاطر ثقتكم اللي هي تدوم 14 سنه واكثر تو من 14 سنه، وعلى خاطر لي بوزوان تاع لي كليون ما وقفوش، وعلى لي دوموند تاع لي كليون تاعنا. المره هذه افيك اون مارك انترناسيونال اخرى، سي اون مارك امريكان اون فيت اللي هي بوز. بوز اللي ما يعرفهاش هي سي ان سبيسياليست ان سونو، en matériel de DJ زاد و en matériel de sonorisation professionnel. بوز موجوده في تونيزياتيك، وعلى خاطرنا نحبوكم بوكو دارتيكل سون ديسپونيبل، بريسك لي موديل الكل نتاع بوز موجودين، ومازال زاد لي موديل اخرين جايين جدد. عندنا اكسبوزيتوار موجود في ازور سيتي بوز، اكسبيرينس زون كامله على ذمتكم، كو سو سوا في الساوند لينك سيستمز معناتها لي سيستيم سونو اللي هما لي زونسانت بلوتوث، والا لي باتس زاد كيف فهمتني، حتى لي باتس عندنا زاد الاكسبوزيتوار، وعندنا زاد لي ساوند وير اون ديفيرون كولور كيما تراو. تو من بعد نعملوا ان بتي تيست. كيف ما فسرنا لكم عندنا زاد لي ساوند سبور فري اللي هما يسون دي باتس بوز، يعني اللي هما موجودين اون 4 انواع اون فيت، هذا نوع منهم. لي كولور كلهم موجودين في تونيزياتيك بوينتين، موجودين في ازور سيتي لي بوتيك تاع تونيزياتيك. تو باش نعملوا ديمونستراسيون صغيره باللي برودوي اللي موجودين عندنا. يعني باش نبداو باللي زونسانت بلوتوث، لي زونسانت بلوتوث اللي هما معروفين على شيل انترناسيونال، مي سبيسيالمون بوز تتميز بالصوت الصافي، كاليتي دو سون بون انت والاكستنسيون تاع الصوت اللي باش تستعملها كسوا بي 3 ولا ام 4 ا، يعني ديما الصوت باش يفرق، باش يخرج الصوت الصحيح وصافي وواضح، يلزمك بالحق اون كاليتي دو باف ولا دي زونسانت بلوتوث يكونوا بالحق بروفيسيونيل وبيان فيني. تو عندنا ديجا اللي اكسبوزي هوني 4 انواع باش نجمو نتستيو الصوت نتاعو، كو سوا لي ساوند لينك ميكرو ولا كولور 2 ولا الريفولف، وفما ريفولف بلس. جوست ننزلوا على بوطون كيف هكا ان شاء الله توصل تكون واضحه الكاليتي دو سون. نفس الشيء الكاليتي راه ما تقلش، بيان سور الحجم، الصوت هوني 360 دوغري كما قاعد تلاحظ، une finition extraordinaire, étanche بطبيعة الحال. كيف نجموا توا نشوفوا الساوند لينك كولور 2. توا نجموا ننتقلوا توا للساوند لينك ميكرو اللي اصغر وحده فيهم اوكي، اما بار كونتر اللي فيها باهي كونها بورتاتيف. طيب اذا كان ديفيرونس ما بين الميكرو والكولور 2 هو واحده تعطي 6 سوايع باغ اكزومبل اوتونومي، واحده تعطي 8 سوايع، وصوت اكسترا اوردينير. انا بصراحه ترى هكا اباري صغيره تعطي في صوت كيف ما هكايا حاجه اور نورم. هذاك علاش قلنا اللي هما يسون دي سبيسياليست في الماتيريال دو سون. جوست حبيت نوريكم ديك سون فيل اللي هو باش تنجم تشارجي بيه كو سوا ريفولف ولا ريفولف بلس، اللي هو يخص الساوند لينك ريفولف كيف ما تراو. سي ان ديك باش تنجم تشارجي فيه الريفولف نتاعك. كل كولور موجودين بالطبيعه اونغري وبلاك. بالنسبه لي زونسانت بلوتوث ديجا كيما تراو لي كولور موجودين اورانج. بالنسبه للساوند لينك ميكرو والبلو بلو مارين بلو فونسي. اذا كان تفهم اللي هما يستعملوهم في بار اكزومبل في الافياسيون، توا كو سوا شركه بوينغ ولا شركه ايربوس، كما تلقى لي كاسك كلهم ولا لي بي اللي يستعملوهم في وسط الطياره كلهم بوز. افهم اللي معناتها بلاصه كلها حس برشا حس نتاع لي ماشين وكل شيء. دونك باش على الكوميونيكاسيون مع كو سوا تور دو كونترول ولا اي حاجه لبرا ما تسمعش الصوت امبيون تاعك، الصوت امبيون اللي داير بيك كوا، وتسمع كان الصوت اللي خارج من الكاسك نتاعك. زاد كيف بالنسبه للي دي جي لازمنا نعرفوا اللي هي بوز. اول ما بدات مع لي دي جي وبدات مع بالماتيريال لو ميوزيك كبار ولي زومبلي الكبار وكل شيء. بالنسبه للساوند تاتش 10، ساوند تاتش 10 هذا واحد من لي بار دو سون اللي موجودين عندنا ديسپونيبل في تونيزياتيك بوينتين. كيف ما تراو اون كونيكتيفيتي سون فيل كامله، ان سيستيم دو سون معناتها انا نقول يعني عباره من سال دو سينما صغيره محطوطه في باكو صغير. التيلي نتاعك تبدا موجوده وتحط معناتها جوست محطوط هذا افيك اون كونيكسيون سون فيل، بالحق تخرج لك صوت اكسترا اوردينير. لي كاسك بوز ولا من يعني نقولوا خلينا نقولوا اكثر حاجه تعرفت بها وتشارت بها بوز.
اللي هما بيان سور موجودين عندنا ديسبونيبل. اذا كان تراو معناتها لا جام كامله نتاع بوز موجوده. مازال عندنا في القريب زاد باش نجيبوا دوتر تيب دو بادز. كان نحكيو على بادز دونك نحكيو على سبورتس بادز. هما اكتويلمون خلينا نركزوا شويه على لي كاسك. لي كاسك سون فيل هما سوسون دي كاسك. انا بصراحه اذا كان جربت واحده منهم وتحط تسمع صوت كي نقولوا ايزولاسيون دو سون ولا نويز كانسلينغ سيستم اللي هو من اهم ما يميز البوز، اللي هي من اول الشركات اللي طورت وعملت ديفلوبمون كبير في وسط يعني التكنولوجيا هذيا. هيدفونز 700 نلقاو لونير وايرلس، نلقاو الساوند لينك. باش تشوف انت الخدمه ولا باش تشوف كيفاش الفينيسيون كامله النويز كانسلينغ سيستم بو تيتر ديزاكتيفي واكتيفي من برا كو سو سوا يعني في الكاسك ولا تنجم بار لا سويت فيا لابليكاسيون اللي هي بوز موجوده في لي دو سيستيم ديكسبلواتاسيون كو سو سوا الاندرويد ولا الاي او اس. ساوندوير حاجه جديده ما نعرفوهاش قبل. يعني لي مارك الاخرين العالميين في لي سيستيم دو سون ما كيما نقولوا جي بي ار ولا مارشال ما فماش حاجه كيفما هكايا كيما ساوندوير. ما تتحطش في الودنين. فما شكون ما يحبش يحط في ودنيه حاجه، ما يحبش الصوت يقلقوا برشا في ودنيه، وميم طون ما يحبش اللي بحذاه يسمع صوت عالي. تلقاه لاهي في جو، تلقاه يتفرج في فيلم، تلقاه اي حاجه ينجم يعملها ولا في فواياج سورتو ما يحبش يحط في ودنيه ولا يحطها دايره في رقبته كيفما هكا. عارش الصوت نجم تسمع هو توا معايا ولا صوت كونفورتابل على الاخر على للوذنين. نسمع الصوت اللي حاجتي بيه، الكاليتي اللي حاجتي بيه، وما نسمعش اللي دايرين بيه. نختموا باللي بادز. لي بادز موجودين عندنا كاتشوا، عندنا اللي هما اكثريتهم للي سبور. الارتيكل هذا اللي تراو فيه سبور بادز، كونفورتابل برشا في الودنين، صوت عالي، اون اوتونومي كبيره برشا. بالنسبه لي انا بارابور دوتر كونكورون ولا بارابور دوتر بادز موجودين في السوق باش تلقاو الكاليتي نتاعهم بالحق طياره برشا، سوليد، ريزيستانس الو كبيره، على بوسيير زاد كيف موجودين ديسبونيبل اون 3 كولور. عندنا سور سيت ميزاتك بانتين. موديل اخر نتاع لي بادز ولا موديل اخر دو بادز بوز اللي هو لو ساوند سبور فري، هو من اكثر لي موديل اللي نجحوا في عام السنه. دونك هذاك علاش قررنا باش نجيبهم باش يكون عندنا شوا كبير اون نوار اون بلو في لورانجي كيما تراو. فما لي بونبون دو ريشانج موجودين. هذا هو البرودوي، ان برودوي سون فيل بالطبيعه. ان سون ستيريو يعني 5 سوايع اوتونومي للي باتس وحدهم. بواتي كامل نجم بعد تشارجي بيه لي باتس نتاعك. فما انديكاتور يعطيك اسكو قاعد يتشارجا ولا لا، ليفت ورايت وكل شيء. يعني كيما نقولوا ان بواتي بروفيسيونيل اللي سوليد، يعني الملمس نتاعو ماهوش كيما نقولوها مات باش ما يشدش التخبيش ولا باش ما يشدش لي زومبرانت نتاعك. بالنسبه للبواتي ينجم يشارجي لك 2 سيكل دو شارج كاملين تاع 5 سوايع، يعني احنا نقولوا اون توتاليتي دو 10 سوايع. تونيزيا تك بوانتين. حطوا لي بريكوموند نتاعكم وتو نقولوا لكم على الشوا اللي عندنا. بسلامه وباي باي ونشكركم.